الحيوانات تقدر تكتم نفسها قد ايه تحت الميه، وصدقني هتتصدم لما تعرف عن الدولفين والعقرب. فرس النهر بيقعد 5 دقايق بس، والدولفين اللي انت شايفه تحت الميه على طول ده ما بيستحملش اكتر من 8 ل 10 دقايق بس. البطريق يقدر يكتم نفسه تحت الميه نص ساعه، ولكن عشان يقدر يعمل ده بيقلل سرعه ضربات قلبه ل3 ضربات بس في الدقيقه. السبيرم ويلز بتقعد ساعتين تحت الميه، اما سلحفاة البحر الصغيره دي بتقدر تقعد لحد 7 ساعات تحت الميه. العنكبوت الصغير ده يقدر يقعد يوم كامل 24 ساعه كاتم نفسه، بل ان في نوع عناكب بيقدر يوصل ل 48 ساعه. حد يعرف اسم العنكبوت ده؟ واخر واحد معانا هو العقرب، 6 ايام. العقرب بيقعد 6 ايام تحت الميه عادي جدا.